ايه الحلاوه دي؟ انا خليك. ايه الحلاوه دي؟ شعرك حوار. اه والله. ايه؟ موز يعني مفيش كلام. واللي هناك برضو جايب. في البيت شعر شفايفك جامده قوي. الحق دول شايفك اتلموا جامدة علينا أوي. يا احمد دول. يا سنت. انت شايف ايه؟ ايه؟ انت شايف ايه؟ قمر والله. طب ايه؟ طب لا طب انت يعني فاضي دلوقتي ولا ايه يا ايه؟ سنة؟ انا فاضي رايحين انت فين وراكي كده؟ حاجة؟ ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي بس؟ ايه؟ ده حلاوتك انت. حلاوه انا؟ شكرا يا عم والله بحسدك عليه. ايه العسل ده يا عمو؟ انت اللي عسل. على فكره ستايلك جامد. ايه؟ فين؟ مش رايحين في حته واقفين. ايه انت؟ انت ايه الجمدانه دي؟ انت جامد فوق. ماشي. جبت الحزام ده منين؟